رز ايه اللي انت عايز تزرعه النهارده؟ 14/7. قول ان الكومنت بتاعك ده انت عامله لي من 3 ايام، يعني برضه كنا حوالي 10/7 وعايز تزرع رز. هستبعد حاليا فكره انك عايز تزرع رز شتل مرجد وبعدين تشتل وترحل، لانه خلاص هيحتاج حوالي 25 يوم. طب هتتكلموا كده انك بتسالني عن البدار او التجبيش. الفتره عدت، انت اخرك في البدار والتجبيش المفروض اخر 4 يا عم، نص 5 يا عم، اخر 5 فات برضو الميعاد. طيب انا دلوقتي عشان اقول لك روح ازرع رز او ينفع تزرع رز دلوقتي يبقى بخدعك، يبقى بكذب عليك. ليه؟ الرز دلوقتي ما ينفعش تزرعه لاسباب كتير. الحراره العاليه. تعالى لي بقى انت لحاجه تانية. الرز بتاعك ده عشان تزرعه هيبدا يطرد السبل امتى؟ السنابل بتاعته شهر 10 و11. هيقابلك انت ايه بقى في الفتره دي؟ هيقابلك رطوبه، برد، هيقابلك شبوره، هيقابلك قله حراره، يساوي حبوب فاضيه وقله محصول، لانه فشلت عمليه فشلت عمليه التلقيح، عمليه التلقيح بتاعتك فشلت. يبقى دلوقتي انت ما قدامكش غير حل واحد، دي نصيحتي ليك طالما انت طلبت نصيحه اخوك سالم القطعاني. بعمل لك فيديو في مفيد ومفيد مخصوص، برنامج مفيد ومفيد مع سالم القطعاني. نصيحتي ليك انت حاليا روح ازرع ذره هيبقى حلو، روح ازرع باميه هتكسب، روح ازرع لوبيا ربنا هيسر لك الامور. ازرع اي حاجه بس ما تزرعش رز. لو الا واللازم انت مصمم تزرع رز حاليا هيبقى رز شتله عمر 15 يوم ولا حاجه، يعني هتنقلها لي دلوقتي وهي عمر 15 يوم، ويكون مثلا الرز ساخه 108 ولا حاجه، وبرضه هتاخد 50% من الانتاج. يبقى رز في نص 7. لا، انت دلوقتي نصيحتي ليك ان انت تتوكل على الله، تزرع اي زرعه السنه دي، بلاش رز. كنت فين انت الفتره اللي فاتت عايز تزرع رز دلوقتي؟ اما بالنسبه لحبيبنا الراجل اللي هو بيسال على انه ينفع زراعه رز في الوجه القبلي او في الصعيد، فانا ما عنديش درايه بالموضوع كاملا، ويفضل تسال مختصين في وزاره الزراعه عندك في الصعيد، او اسال اهل الذكر، لانه اهل مكه ادرى بشعبها، وانا ما اقدرش افيدك في مساله الرز دي في الصعيد. استناني في فيديو جديد من مبيد ومفيد مع اخوك سالم القطعاني. السلام عليكم.